كيفكن تيتا؟ شو أخباركن حبايبي وحبيباتي انتو؟ يلا يا حلوين، غمضوا عيونكن الحلوة واسرحوا بخيالكن. بخيالكن الصغير الناعم الحلو مثلكن. حكايتي اليوم عن 3 بطلات، ناتالي ونانسي وسيلين. ويلا نبلش بالرحلة السماوية. كان يا مكان قديم الزمان، كان في قصر كبير من نور بالسما فوق فوق عالي كتير. عايشين بهذا القصر 3 نجمات مميزات عن كل النجمات الباقيين. النجمة الكبيرة ناتالي، حلوة كتير، لطيفة، بتضوي مثل الشمس بعقلها الكبير وحكمتها، وكل النجمات كانوا يلجأوا لها لما يحتاروا، لما يكون بدهم ياخدوا قرار مصيري بحياتهم. النجمة الأصغر شوي اسمها نانسي، حلوة لطيفة مهضومة كتير، قلبها مليان محبة، محبة مثل الورد الأبيض، وين ما كانت تزرع الفرح حواليها. أما النجمة الصغيرة هي لحالها حكاية، اسمها سيلين. كانت سيلين مثل الفراشة الملونة، دائما عم تضحك وتلعب وتذكر كل اللي حواليها وكل اللي بيعرفها إنه الحياة حلوة ولازم نعيشها، لازم ما ننسى نفرح فيها أبدا أبدا. كان قصرهم كبير كتير، مع هيك كانوا يحسوا أحيانا بالوحدة، لأنه ماما مشغولة دائما بضو الأرض. ولما يحسوا بالوحدة كانوا يطلعوا يتمشوا بالسما بين الغيوم وباقي النجوم رفقاتهم وضو القمر. وفجأة شافوا غيمة حزينة عم تبكي. سألوها شو بكي؟ قالت لهم أنا ضايعة، وين الطريق؟ وين بدي روح لأصل لماما؟ أنا ما بعرف. ناتالي بحكمتها حكت معها كلام يهديها ويهديها شوي ويروق أعصابها. قالت لها لا تخافي، رح نضل معك أنا وأختي نانسي وأختي سيلين لحتى تصلي لعند أمك الغيمة الكبيرة. ونانسي صارت تدعي لها بقلبها الأبيض وقالت لها خليكي قوية، اختي ناتالي رح تدلك على الطريق. أما سيلين الأمورة صارت تضحك معها وطيرت لها ألوان الحلوة حواليها. صارت الغيمة تضحك وتلعب بالألوان، وضلوا معها ومشيوا سوا حتى وصلتها ناتالي لعند أمها الغيمة الكبيرة. فرحت كتير أم الغيمة، قالت لهم من زمان عم دور على بنتي، شكرا كتير إنكم ساعدتوها لترجع لي. أما الغيمة الصغيرة شكرتهم كتير، قالت لهم انتوا ال3 ناتالي ونانسي وسيلين، انتوا مو بس نجمات بالضوء، انتوا نور ودفى وحنية لكل محتاج. كل وحدة فيكم عندها شي مميز، انتوا ال3 مع بعضكم بتشكلوا لوحة سماوية ما بتنطفي أبدا أبدا. ومن يومها كل ما تصير الدنيا ليل هال3 نجمات ناتالي ونانسي وسيلين بيضووا السما وبيذكروا كل طفل وطفلة وكل قلب، كل إنسان إنه إله قيمته وإله مهمته بهالحياة. وكل حدا فينا عنده ضوء بيكمل ضوء التاني. توتة توتة خلصت الحتوتة.
تعلمنا يا ستي من نتل ونانسي وسيلين إنه ما حدا بياخد مكان التاني، كل واحد إله مكانه، وإنه الأخوات بيكملوا بعضهم البعض. مو حلوة الدنيا ومو حلوة الحياة بدون حدا فينا، لازم الكل يكون موجود وما حدا ينقص أبدا. وجودنا بالدنيا ضروري كتير. وقبل ما أقلكم تصبحوا على خير، بدي إلكم إنه أنتوا وجودكم بحياتي ضروري. لازم تشتركوا بقناتي وتسمعوا حكاياتي وتحطوا لايك مثلكم يضوي قناتي، لأنكن أنتوا نجومي ونجماتي. هلأ تصبحوا على خير يا حبايبي، أنتوا تصبحوا على خير وبأمان الله.